النهارده طبعا اكل ايه؟ صلوا على النبي. طب الاول انا النهارده عامله اكله عراقيه اللي هي نحن بنقول عليها ايه؟ هبيط او بنقول عليه منسف. ماشي زي ما انتم شايفين كده. الاول ده طبعا العيش ده عراقي مش مصري زي ما انتم شايفينه كده اهو. ده احنا نسميه خبز. بنعمل ايه الاول؟ بنعمل كده فوق العيش زي ما انتم شايفين كده اهي. والبصل اهو زي ما انتم شايفين برضو كده اهي. ارجع كده اهو اروح عامله ايه؟ جايبه الرز زي ما انتم شايفين الرز اهو. طبعا ده الشوربه بتاعت اللحمه طبعا. بيتحط لها اللي هو النومي دوت اللي زي ما انتم شايفين، والبصل بصحته صحيح يعني ما بقطعوش.